الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن الغراب عضه وسال الدم منه علامة أنه يرتكب جنايات كثيرة يندم عليها في الحياة الأيام القادمة. إذا رأى الشخص أن إذا رأى التاجر الغني أو الشخص صاحب الأعمال أن الغراب عضه علامة على سرقة أمواله الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص المزارع أو الفلاح الغراب على زرعه علامة على نقص الإنتاج والمحاصيل هذا العام، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الغراب في بيتها علامة على شخص فاسد يريد أن يوقع بينها وبين زوجها، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن زوجها يجري وراء الغراب علامة أن زوجها يجري وراء امرأة خبيثة في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يصطاد الغراب علامة أن هذا الرجل سوف يحصل على أموال كثيرة بكل سهولة، ولكن هذه الأموال من مصدر محرم في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يطرد الغراب ويطارد الغراب في مكان عمله علامة أنه سوف ينتصر على من ينافسه في هذا العمل، والله أعلى وأعلم. أما إذا عض الغراب صاحب الرؤيا وهو في عمله علامة أن هناك أحد ما يؤذيه في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت أنك تطارد الغراب خوفا من الغراب علامة أنك تدافع عن نفسك من أناس يريدون أذيتك في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت أنك تصطاد الغراب ببندقية أو بكل سهولة علامة أنك تصبر على كلام يقال في حقك يأذيك، ولكنك تصبر عليه كثيرا، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا أكلت لحم الغراب في المنام علامة أنك تأكل من أموال اللصوص والسارقين في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إطعام الغراب في المنام علامة أنك تعاشر ناس منافقين في الحياة وتودد إليهم، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل الغراب دخل بيته علامة أن هناك شخصا منافق وخبيث يريد أن يزني بزوجة الرائي، والله عز وجل أعلى وأعلم، فعليه الحذر. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث عند الإمام البخاري صحيح. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا، صحيح الترغيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.